السلام عليكم، نتمنى كل اللي راه يشاهد في هذا الفيديو يكون بخير. اليوم حبيت نشارك معكم وصفتين مقويتين للمناعة ضد السعلة وضد الزكام. هذه الوصفات مجربتها لمدة سنين، مفيدة جدا حتى للصغار أكثر من سنتين وفعالة جدا، خصوصا راحنا في أيام البرد نحاولوا دائما نقويو المناعة تاع أطفالنا. بلا ما نطول عليكم نخليكم تشوفوا الفيديو فرجة ممتعة. بالنسبة للوصفة الأولى نحتاج فيها تين والثوم. التين لما نشري هيدا لازم نشلوه في الأول، لازم هكذا تغسلوه وتنشفوه التين كما راكم تشوفوا، لأن يكون فيه الكثير من الغبار، لذا لازم تغسلوه. الحبات اللي ماشي ملاح نحيوهم. في كسكاس هنا نعمل فصوص من الثوم، نزيد عليها الكرموس اللي غسلتها او التين اللي غسلته. الكميه اللي تحبوها، فصوص الثوم كذلك على حساب الكميه اللي تعملوها. انا هنا عملت رطل من الكرموس، راني عامله معها 6 فصوص من الثوم. راني عامله قدر فيه الماء، نحط هذا الكسكاس نغطيه ونحطه على القدر اللي راه فيه الماء. هذه التين بعد ما خليتها بخرت، خليتها 10 دقائق بالضبط، تولي طريه، ما تخليوهاش اكثر من 10 دقائق. طريت كما راكم تشوفوا. ونشفتها هكذا بالبابي ابسوربون، خليتها هكذا حوالي ساعه وهي اللي تنشف هكذا في البابي ابسوربون. نجيب وعاء يكون معقم باش نعمل فيه التين اللي بخرته. ممكن نعملو التين في وعاء من الزجاج بلا ما نبخره ونزيدو عليه الزيت. انا نحبو نبخر باش هيدا يجي طري. بخرته حوالي 10 دقائق ونحيته من على النار. نزيدو عليه هيدا الزيت، يكون غطاء محكم الاغلاق ونخليوه. ممكن نستهلكوه بعد ساعة. شحال ما قعد هيدا في الزيت شحال ما يكون فيه الفايدة اكثر. الان نوريكم الطريقة الثانية كيفاش نعملوه. نعمل التين هكذا في ميكسور، نضيف معاها فصوص من الثوم اللي بخرناها مع الكرموس، ونضيف معاه الزيت كأس اللي يفد 100 مليلتر، حتى ممكن تعملوا حتى 300 مليلتر كيلو من التين. ونضيف كذلك الزيت، انا عملت 150 مليلتر من الزيت، ونطحن كل شيء. شوفوا معايا كيفاش تولي. هذه مغذيه بزاف، ممكن تاكلوا ملعقه صغيره الصبح على الفراغ، كما ممكن تاكلوا من هذه حبه بها بالزيت. لازم تستهلكوها بها بالزيت اللي عملناها فيها، زيت الزيتون طبعا، على الريق الصبح اذا امكن. قويه جدا للمناعه، مفيده للزكام وللسعله. ممكن واحد كبير ياكلها مرتين حتى 3 في اليوم. بالنسبه للوصفه الثانيه اللي حتى هي فعاله جدا، هاد الوصفة نحتاج القرنفل، بعض المناطق يسميوه المسمار. نجيب وعاء هكذا من الزجاج نعمل فيه الماء. إذا ما كانش عندكم وعاء هكذا عملوا كأس من الزجاج فقط. هذا الوعاء نعمل فيه من 7 ل 10 حبات من القرنفل. واحدة، زوج، ونغطيه هكذا نخليه 12 ساعة هيدا، يبات ليلة كاملة أو يوم كامل. هذه الوصفة جد مقوية للمناعة خصوصا للسعلة. هذا كأس من القرنفل كنت عملته البارح. شوفوا اللون كيفاش ولا، القرنفل طلق كامل الزيوت ديالو. شربوه الصبح على الريق باش يكون فعال أكثر. ممكن تزيدوا كأس واحد آخر في أي وقت آخر. هاد الوصفتين مجربين مني شخصيا ومعتمدتهم بزاف، وعندي وصفات اخرى نخليهم لكم في اخر الفيديو ان شاء الله. وربي يشفي ان شاء الله جميع المرضى. وبهذا احبائي الفيديو وصل الاخر. اللي دخل اول مره يعمل لي اشتراك فضلا وليس امرا، فعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. لا تنسوش باش تعملوا لايك الى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعايه الله وحفظه.